هلا والله، كيفكم؟ وان شاء الله تكونوا بخير. واليوم رجعت لكم بفيديو جديد عن ماينكرافت. اليوم بدي اعمر بيت بقلب الماينكرافت as craftsman. okay، ويلا خليكم مع المقطع. okay، هلا رجعت لكم. انه هو هذا البيت انا اللي عم شو هذا؟ لا، خليكم اياه من هديك. احلى شيء العقربة هون. هيدا البيت وراه لكم شو حتى اعمل. هون راح اعمل شي كتير حلو. اليوم راح اعمل هون، لا احلى، راح اعمل هون شي هيك مثل بس صغير هيك شوي، بحط فيه شوية انارب. أرانب مش أنارب. أرانب قصدي. okay، خليكم معنا على المقطع. okay، هلا جبت هدول، يا عفوا جبت هدول. okay، وجبت هيدا. ايه والله ما جبتش مع ال axe. خليكم بس دقيقة شوي وبرجع لكم. okay، هلا رجعت لكم. خلوني هون شو هو. خليني نفوت على البيت. استنى بركي حغلبت شي اذا عملت هاي. okay، خليني اجيب معي axe سيف اذا اجي الاقي حدا. وخلص. كسروا. okay، هذا هو راح نبلش فيه. يلا. okay، ايه صوت مزعج. خليني اوطي شوي. بعد شوي لحظة. ايوه منيح. okay، خلينا نكسر هيدول عشان اقدر اعمله مثل ما عم تشوفوا انتو. مش بس هيدول بس، رح نروح على محل مش كتير بعيد وعمر بيت. okay، اوف يا ربي، my gosh. okay، مثل ما عم تشوفوا هلا انتو خلصت هيدول. okay، خليني هلا ابلش بالتعمير. بدي اعمر. خليني اكسر هدول بالاول وارجع لكم. okay، هذا اللي خلصته. هلا بدي اعمر شغلة مثل ما قلت لكم انا. okay، بس لازم اتذكر تكون هني. بس ما بتمنى منكم تحطوا لي like و subscribe و share على قناة امي. okay okay. اخ يا ربي من وش تن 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 تو تي. قد بكفي اقولكم؟ لا لا، خلينا نعمل بعد وحدي. اخ يا ربي، يا ربي يكون عم بكفوا هدول. الزهر بلوكات هيدول stack كأنن عم خطوط هول stack بلوكات. Okay. شاء الله. okay يا جماعة راح يخلص البلوكات. يا رب يا قدو، قول يا رب، قول يا رب. اخ يا رب، يعني يا رب يا قدو يا رب. okay بيقدوا، بكون بعدنا عم نحطهم بالصندوق. اكيد يعني بتحط شمع، شموع. اوف، خليني اجيب باب قرب يكون معي هون. okay واحد واثنين. انا مثل ما شفت زينت هدول بس شموع. واحد واحد. حلو، بعد شوي احط ارانب وارجع لكم. okay مثل ما شفتوا هلا راح احط هلا البيضة اللي بايدي. شفتوها الارنب؟ طيوب مشاك والله، حلو كتير كتير. okay نحطهم. اوه طيوب، ما صغروا اثنين صغار، ما طيبون. يا عفن عفن، بعد شوي تطعميكم جزر. okay اوه طيوب هذا بكو، هيدا رح يكون ابن هيدا. oh my gosh، وهذا الصغير تعالوا هون كلن. oh my gosh انا طيوب لك اربع ابنه. طيوباتي طيوب طيوب الصغير. okay يي لا لا يا جماعة لا، بالغلط يا الله بالغلط. اوه والله حلوين، رح طعميكم جزوري. هلا جبت لهم يا جماعة جزر، هجموا عندي. وهيدول بدهم يهجموا. يا ده علق حرام. فتحنا شوي الباب تهوى. راح طعم 18 نعم. يلا ما تطعمين كلهم شو كتار هيك يا جماعة. بسرعة كل يوم في وطعميهم عشان بركي جاعوا. تعي خلص ما طعمي كلهم. هي طعم الأسود. بتعرفوا يا جماعة في طعم الصغار، الصغار ما بعرف ليش. تعال هون، هيدا يا معفن. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما هيدا في نبو سيدي food مكتوب بس حاطين feed هن مكتوب. في نكبسها، فيكم بس تكبسوا على الشاشة تضلكم هيك، يعني هيك. خلاص. شفتوا كيف تتحرك الجزر؟ wow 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 wow. معدود قلبي معدود، مغزوي عشق معدود، والعشر حبه بدون عمري ساكن فيه. تعا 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 تعا. okay يا جماعة، مثل ما خلصنا نهاية الفيديو، وان شاء الله تحطوا like و subscribe و share على قناة امي. يلا bye.